السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى الاحوال ديالكم تكون طيبه ان شاء الله وباحسن حال ان شاء الله. اليوم بلا شك عرفتونا شنو بغينا نديرو. غنوجدوا مع بعض ان شاء الله لو كوردون بلو. لو كوردون بلو خاصو صدر ديال الدجاج معلوم، وخاصو يا اما لا دان فومي ولا المورتاديل. انا درت غير المورتاديل ودي مورسو ديال لو فروماج، قطع ديال الفروماج، اي نوع ديال الفروماج غادي يكون مقطع بهذا الشكل هذا. دونك اول حاجه خاصنا موس يكون ماضي، موس ديال الجزاره يكون ماضي يكون ماضي مزيان. وخاصنا الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج ان شاء الله. دونك دابا غادي نوريكم كيفاش نقطعوا الصدر ديال الدجاج. دونك غنقطعوا هاد لابارتي الاولانيه، غنقطعوها بحال غادي نفرشوا الصدر ديال الدجاج، غنحلوه. غادي نقطعوا هاد المغص الاولاني غادي نقطعوه رقيق، ومن بعد غادي غنحاولوا نقطعوه رقيق من الفوق، ومن بعد غادي نحاولوا نقطعوه من الاسفل، ومن بعد غادي نبقاو غاديين حتى كنحلوا الصدر كامل ان شاء الله. تبعوني وغادي تفهموا. بسم الله. دونك هذا غادي نحاولوا يكون رقيق. واخا يتقطع لكم شويه سي با غاف. ها هو دابا هذا قطعته، ها هو رقيق. هذا المغسول الاولاني غنقطعوه رقيق، من بعد كندوروا الصدر ديال الدجاج، المغسول ديال الدجاج هكا، وكنحاولوا ناخذو من التحت من الاسفل، ماشي من الفوق، من الاسفل. هكذا بهذه الطريقه هذه. ومن بعد عاوتاني كنبقاو غاديين كنحلوا الصدر، عاوتاني كنقبضوا وكنقطعوا. هكا كنقطعوا بهذا الشكل هذا. كنتمنى الامور تكون واضحه عندكم وفهمتوني شنو بغيت نقول. كنعاودوا نقطعوا هذا لو ديرني مورسو غير بشويه علينا باش ما يتقطعش. حتى الا تقطع ماشي مشكل، اللي يتقطع غير ما يتقطعش، يتقطع خايبه بزاف، حيت من بعد غادي نجمعوه هكذا. دونك هكذا احنا حلينا لو الصدر ديالنا كاملو بهذه الطريقه هذه. ابري غادي نديروا له شويه ديال الملحه، غير شويه ماشي بزاف، وشويه ديال الزعر. غادي نمشيو بمرحله. دونك حنا درنا له مازال غادي نتبلوه تتبيله اخرى ابري. دونك بور لانستون سا سوفي هكا مزيان. دونك احنا قطعناه ودرنا له البزار والملحه بهذه الطريقه هذه. دونك كنقطعوا لا دان فومي ولا المورتاديل، كنحطوها بهذا الشكل هذا بالنسبه للكميه نتوما اللي كتحكموا فيها. كنحطوا شحال ما بغينا ديال المورسو ديال الفرomاج. دونك كنظن هكا سا سوفي مزيان. دونك كنقبطوا وكنبداو كنلفوا هاد لي مورسو، يعني الدجاج، صدر ديال الدجاج مع لي مورسو. الا كان شي موضع مقطع سي با غراف، باسكو مازال غادي نديروه في لا شابلور والبيض بهذه الطريقه هذه، بهذه الطريقه هكذا.
كنتمنى الصوره تكون واضحه عندكم. دونك كنحطوه هنايا. دونك غادي نصيبو غادي نصيب لا شابلور والبيض وديكشي ونعاودو نرجعو ان شاء الله. دونك دابا حلينا الصدر ديال الدجاج وعمرناه بلا دان فيمي ولا المختدل والفرomage. هنا عندنا شويه ديال السكنجبير، شويه ديال البابريكا، شويه ديال الابزار وشويه ديال الملحه. غادي نزيدو عليهم شويه ديال زيت العود وغنتبلو بهم هاد الصدوره ديالنا. غنتبلو بهم هاد الصدوره ديالنا. بسم الله. تقدروا ما ديروش يعني اللي بغاها بلا ما يعني كاين اللي كيحبذ ما يكثرش هاد التوابل، كاين اللي ما كيبغيش يديرهم بزاف. دونك تقدروا تستغناو عليهم، ديروهم تخليوهم غير بالابزار كما تبناهم في الاول، غير بداك الابزار وبالمليحه بوسيبل. زعما تقدروا ديروا هاد الطريقه هذه، مي انا كنبغي ما عنديش مشكل، كنبغي هاد التتبيله هذه كتجيني كتزيد فيها البنه. دونك كنديرها لوليداتي. واخا يبان لكم شي موضع هنايا محلول او مثقوب او شي جرحه او شي حاجه ماشي مشكل، حيت ملي كنديروه، حيت حنا في الاول وفي الاخر حنا ماشي جزاره، اوني با دي بروفيسيونيل، حنا غير كنحاولوا نديروا لو ماكسيموم باش ما نبقاوش نشريو داك الكوردون بلو من برا، كنحاولوا نديروه في الدار. دونك حنا دابا تبلناهم كيف ما شفتوا. احنا دابا شويه غادي نعاودوا نرجعوا ان شاء الله. اذا البنات دابا غادي غنديروا الكوردون بلو ديالنا، غنديروه في الاول في لافارين، من بعد البيض ومن بعد لا شابلور، ومن بعد غادي نعاودو نديروه في البيض ونعاود نديروه في لا شابلور بوغ اون دوزيام فوا، حيت ما كيقبضش لينا ملي كنديروه في لا شابلور الاولى ما كيقبضش مزيان. دونك كنعاودو نديروه في البيض وكنعاودو نديروه في لا شابلور. هانتوما كيما غادي تشوفوا معايا ها الصدر ديالنا. كنتمنى الامور تكون واضحه. هانتوما ها الصدر ديالنا. دونك كنحاولوا نديروا جميع الجهات بالدقيق. ابخي عندنا البيض، ابخي عندنا لا شابلور، لا شابلور. دونك ما كيعمرش كله بلا شابلور في هذه المرحله الاولى. دونك كنعاودو نديروه في البيض بوغ اون دوزيام فوا، وكنعاودو نحطوه في لا شابلور. هنا كيقبط مزيان، في لا دوزيام فوا كيقبط. كنحاولوا نعمروه غير بيدينا، كنحاولوا نقادوه بيدينا. دونك فوالا حنا درنا لا بروميير. دونك حنا غندوزو لا دوزيام.
دونك فوالا بهذا الشكل هذا. ها لا بروميير ديالنا، ها لا دوزيام ديالنا. دونك احنا رجعنا دابا غادي نديرو الكوردون ديالنا يتقلى. دونك ها هو مقاد بهذه الطريقه، غادي نديروه يتقلى. غادي نديرو الزيت شويه تكون كثيره، ومعلوم الطريقه العاديه ديال القلي غادي نخليو الزيت حتى كتسخن مزيان، وكنحطو فيها الكوردون بلو ديالنا. لي كوردون بلو ديالنا كنخليوهم كيطيبوا هنايا حتى كيتحمروا 2 دقائق من هاد الجهه و 2 دقائق من الجهه الاخرى، ومن بعد كنحطوهم في الفران باش كيطيبوا مزيان بوندون 15 مينوت في الفران، بوندون ربع ساعه. ربع ساعه صافي كيطيبوا على درجه حراره ديال 180 درجه. فوالا دونك كنتسناو دابا غير الزيت ديالنا يقلي يسخن مزيان. شوفوا سخن مزيان، وديك الساعات غادي نحطوا طريفات ديال صدر الدجاج في الزيت ان شاء الله. دونك الزيت ديالنا كنظن راه طاب دابا سخن مزيان. دونك كنحطوا تري اتونسيون اخرى حتى هي. بسم الله. وهذا كتحمر وكنعاودو ندوروها للجهه الاخرى. ملي كتشوفوها بزاف هادي اللي بغيت معانا من الجانبين كندخلوها كنديروها في بلاطه ديال الفران، كندخلوها في الفران كما قلت على درجه حراره 180 درجه بوندون 15 مينوت مده 15 دقيقه. دونك ها الكوردون ديالنا، ها هو الكوردون بلو ديالنا، ها هو. دابا غادي ندخلوها للفران بوندون 15 مينوت. اذا رجعنا البنات معكم. ها الشكل ديال كوردون بلو ديالنا، ها هو. ها الفريميج خارج من الجنب كيشهي غزال. رفقته بلي بروكولي بخرتهم كما قلت لكم. الوليدات ما بغاوش البطاطا ندخلها لهم في الفران، حيت ديما كنديرها لهم في الفران. دونك تشعوها مقليه، درتها لهم مقليه، درت رفقته مع شويه ديال لي طوماط فريز مع شويه ديال لي توست ومع لا صوص بيشاميل معلوم اللي غادي نقطعوه. دابا غادي تشوفوا نقطعوا قدامكم وغادي تشوفوا كيفاش غادي يجي من الداخل. دونك غادي نقطعوا هكذا. كيجي هائل البنات، غير جربوه على حسابي، فريمون على حسابي. ها هو كيجي بهذا الشكل على هذه الطريقه هذه. نديرو فيه شويه ديال لاصوص بيشاميل من الفوق. هذا الشكل هذا لاصوص بيشاميل، راه كلشي عارفه كيفاش كتصاوب. دونك ها هو كما قلنا. ها الكوردون بلو ديالنا. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم، الا وكنتمنى نكون فدتكم واحد شويه بواحد المعلومه
شويه. وكنتمنى ان الناس اللي كيشريو كوردون بلو من برا يحاولوا يصيبوا في الدار، راه هي تري فاسيل. الحاجه اللي شويه صعيبه هي ملي كتجي تحل الصدر، وهذيك راه خصها غير ان بو دو كونسونطراسيون وتتبع المراحل اللي قلت بالضبط، راه ما صعيباش. غير لو بروميير جور شويه غادي تجيكم شويه مخربقه، ولكن غادي فوزالي ياريفي ان شاء الله، جو سور سيغتان. دونك كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. اللي عجباتكم ما يبخلش عليا بلايك وبارطاجي مع الحباب، خصوصا بارطاجيو مع الحباب سيل فو بلاي. وبالنسبه للناس اللي ما مابونيينش يدخلوا وعجباتهم لا فيديو ديالي يتابوناو. كنتمنى وما بقى لي الا نودعكم ونلقاكم في فيديو جديد ومعلومه جديده واستفاده جديده ان شاء الله. اذا دمتم في رعايه الله وحفظه.